Sağlam إليك بس إن شاء الله الله يجعله بالخير إن شاء الله نعمل. كنا متأملين إنها في الصفقة يعني في أول دفعة. بس أجتنا الأخبار إنها يعني اسمها ما نزل في القائمة الأولى، وإنهم بيحكوا على دفعات، ونأمل بوجه الكريم إنه تكون اسمها يعني في الصفقة. صح الإشي يعني كان ثمن غالي، والدفع والله دفع وغز غالي، وإنه نتأمل من ربنا إنه هذا كله بأجره وما برغم انه يعني انا حابب امي انها تروح وتفتح الدار، بس في دور كثير في غزة تسكرت بسبب هاللي صار، وبنتأمل انه الفرحة تفوت كل بيت.